هل الزكام قد يسبب سرطان الرئة؟ لا، الزكام العادي لا يسبب سرطان الرئة. الزكام هو عدوى فيروسية مؤقتة تصيب الجهاز التنفسي العلوي، بينما سرطان الرئة هو مرض معقد ينشأ بسبب عوامل مختلفة، أهمها التدخين. السبب الرئيسي للإصابة بسرطان الرئة، حيث يحتوي دخان التبغ على مواد مسرطنة، التعرض للمواد الكيميائية الضارة مثل الأسبستوس والغازات السامة، التلوث البيئي، التعرض المزمن لتلوث الهواء قد يزيد من خطر الإصابة، العوامل الوراثية. ومع ذلك فإن التهابات الجهاز التنفسي المزمنة مثل الالتهاب الرئوي المتكرر أو العدوى الفيروسية الحادة مثل الإنفلونزا الشديدة قد تضعف الرئتين على المدى الطويل.